السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا صباح السعادة، يا صباح الهنا على حضراتكم، صباح الورد والنشاط، صباحكم معطر بذكر الله. اذكروا الله وصلوا على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. صل على الحبيب قلبك يطيب، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. نهاركم زي الورد. فكرة الفيديو بتاع النهارده إزاي أطلّع اللبان من شعر بنوتي، وده طبعًا موقف يعني بيتعرّض ليه ستات كتير جدًا في البيوت، خصوصًا لو عندِك بنات وبيحبوا اللبان. طيب تعالي أقول لِك على فكرة الفيديو النهارده، بس قبل ما أبدأ فكرة الفيديو النهارده هاقول لِك على حاجة تانية. أنا شُفت قدّامي بنوتة بتعمل حاجة، فهي هتسمع الفيديو دلوقتي وهتعرف إن أنا باتكلم عليها. دايمًا لمّا بتكوني في المطبخ افصلي بين فوط التنضيف وفوط استعمالِك للحلل. يعني إيه؟ يعني أعمل دايمًا فوط إن أنا أنضّف بيها، وفوط تانية أستعملها للحلل، علشان طبعًا الفوط بتاعة التنضيف بتبقى مبلولة، لمّا بتيجي تمسكي بيها الحلة بتلسع إيديكِ، لإن طبعًا المَيّة بتوصّل لها الحرارة. طيب يا لولو، طيب هي دلوقتي هتسمعني وتفهم إن أنا باتكلم عليها. الحاجة التانية دايمًا ما تستعمليش ده لده وده لده. يعني خلّي فوط التنضيف لوحدها، فوط استعمالِك للحلل لوحدها، واحرصي دايمًا إن أنتِ تجيبيها قطنية، عشان طبعًا في فوط في السوق مخلوطة وبتيجي تستعمليها بتلزق في الحلل معاكِ لإنها بيبقى فيها بوليستر كتير. طيب لو أنا مش متوفر عندي الفوط دي أعمل إيه؟ استعملي الهدوم الداخلية بتاعة أولادِك اللي هترميها، بدل ما ترميها تقدري حضرتِك تستعمليها في المطبخ، بس تشيلي منها الأستك والحاجات وتضبّطيها كده وتبدئي تستعمليها، هتشرب معاكِ مَيّة كويس، هتنضّف معاكِ كويس، هتنشف معاكِ كويس، وكمان لمّا تيجي تمسكي بيها منها الحلال هتمسك برضه الحلل معاكِ كويس لإن هي قطن وهتبقى ناشفة في إيدِك طبعًا مش هتوصّل لِك الحرارة لإيديكِ. بمناسبة فوط المطبخ بقى تعالي أقول لكم على خلطة غسيل الفوط بتاعة المطبخ. وأنتِ بتنضّفي المطبخ بالليل يعني دايمًا احرصي إن أنتِ لازم تغسلي الفوط، لإن ما ينفعش تسيبيها مش نضيفة. طبق بلاستيك في الحوض وحضرتِك هتحطّي فيه شوية من المَيّة، شوية من الصابون السايل، شوية من الكلوركس ألوان. الصابون البلدي اللي إحنا بنستعمله هترغّي عليهم وتسيبيهم، والصبح إن شاء الله تغسليهم وتنشريهم هيبقوا زي الفل. تعالي أقول لِك على خلطة آآ الغسيل بتاعة الكوبايات والأطباق، ناس كتير جدًا سألتني عليها، خلطة حلوة جدًا. تعالي نشوف مع بعض الخلطة. عبارة عن كوباية من الصابون السايل، كوباية من الصابون السايل، ربع كوباية من الخل، عصير ليمون وممكن حضرتِك تحطّي القشر عادي جدًا، معلقة من أي مسحوق حضرتِك تحبيه. إيه يا لولو مسحوق مش ينفع يتغسل بكوبايات وأطباق؟ أيوه. طيب الريحة مش هتأثّر فيه؟ أبدًا. حضرتك الخل بنحطّه معالج الكيماويات دي. أولًا بيشيل أي أضرار من الكيماويات ديّة تمامًا في الأطباق بتاعتِك كنتم تستعمليها. ثانيًا بيدّي لمعة حلوة جدًا للكوبايات والأطباق وكمان مع المسحوق، لإن المسحوق فعلًا بيدّي لمعة حلوة جدًا للكوبايات. اخلطي كل الحاجات دي على بعض، اغسلي بيها واشطفي الحاجة بتاعتِك كويس هتلاقيها بتبرق وبتلمع وزي الفل. طيب الحلل الألمونيا اللي الناس بتشتكي إن هي مليانة دهون وخصوصًا في الشتا. وأمّا باجي أغسلها باتضايق، وخصوصًا بنوتاتنا لمّا بتيجي تقول لي اغسلي المواعين، ياه! الدنيا هتتهد. طيب الخلطة اللي باقول لحضرتك ده عليها بالسلكة بسهولة جدًا كل الدهون هتنزل حتى من غدون مَيّة سخنة. تمام، بعد كده هتمسكي السلكة وترغي بالصابون اللي هو البلدي بتاعنا اللي إحنا بنعمله من بواقي الزيت، حلو جدًا للألمونيا. وبعد كده هتدعكي الحلل بتاعتِك هتبقى زي الفل ومنوّرة ونضيفة، وكمان ما فيش فيها أي آثار دهون خالص. فكرة بقى الفيديو بتاع النهارده اللي هي اللبان، لو بنوتِك لزقت اللبان في شعرها، كلنا كنا بنستسهل زمان الموضوع ده ونجيب المقص ونقص القطعة اللي فيها أو شوية الشعر اللي فيهم اللبان. طيب في حل غير كده؟ آه في حل غير كده. حضرتِك هتجيبي كوباية من الكولا اللي هي فيها صودا السمرا وتحطّي فيها الخُصلة اللي فيها اللبان، لازقة فيها اللبان شوية وإن شاء الله هتفُك خلاص معاكِ إن شاء الله ومش هتضطري أبدًا إن أنتِ تقصّي شعر بنتِك بالمقص خالص. باشكر حضراتكم، يا رب يكون الفيديو النهارده عجبكم. و وباشكر الناس اللي يعني المحترمة جدًا، اللي جابرة بخاطري، دايمًا تكتب لي تعليقات حلوة، والناس اللي بتقابلني في الشارع وتشجعني وتقول لي استمري، إحنا بنتفرّج عليكِ. الكلام ده مش متخيلين مدى يعني معزته عندي، أقسم بالله. باشكركم جدًا، صباحكم زي الورد. ما تنسوش في اللايك لإن اللايك بيرفع معايا الفيديو عشان يتشاهد، و وتكتبوا لي كومنتات حلوة من حضراتكم كده تشجعوني فيه، بس باشكركم جدًا. صباحكم زي الورد يا رب. ربنا يرزق الناس كلها يا رب، ويعينها على حالها، اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.